في الحوار، في كلمة طيبة نقولها ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين، احنا بين العالمين، دولتنا تبقى الأولى. ابوي. بو، نعم، اقعدي امسحي لي الزفت اللي اسمه الليدو ده. كويس. ثلاث، انت اقعدي هنا ده. ثلاث مرات انا العب مع روحي واتغلب. خلاص يا ابوي، ما تزعل. ماشيه وين انت؟ ما جايه من هناك لموضوع، موضوعك شنو؟ قولي سريع. حاجه تغيظ يعني، زول يلعب مع نفسه مع نفسه مع نفسه ما يغلبها. موضوعك شنو؟ حتقعدي تتكشمي كده لمتين يعني؟ يعني عريس يا ابوي. جاك عريس ده شنو يعني؟ داير يعمل شنو؟ عريس، هاي عريس داير عريسك. مش عارفين من وين؟ جاكاك وين؟ اهله منو؟ شغال وين؟ والله لا شركة السجل المدني. بتتصارفي معاي؟ بتتصارفي معاي كمان؟ بتتصارفي؟ لميتي وين ذاته؟ لقيتي وين ده عشان يعرفك ويقول لك انا دايرك وداير اتقدم لك؟ شغال شنو؟ سلوكه شنو ذاته احنا بنعرفه؟ تجيبها بس تقبضها من الشارع وتجيبها ولا شنو؟ يا ابوي انت ما قلت لي ما تختلطي بالناس وما تحتكي بالناس، لكن هو شكله كده ود ناس. شكله ود ناس، ما شاء الله، معناه عرفتيه، لو قعدتي معانا ما عرفتيه ود ناس. لا يعني ما كثير. ما كثير كيف يعني؟ انت قال العرس ده سهل كذي؟ العرس ده حياة كاملة، يعني انت داير تكون أسرة لازم تبنيها على أساس متين. الزول ده شوفي يجيني هو حلو جنيه، يجي الواحد يجي زي ركيزة الباب اللي فحم واقف براه ويقول لك أنا داير بنت تكون ما عنده أهل هو والله هنا. ما أنا ما يعني يجيب أهله ولا شنو؟ يجيب أهله، هاي مش دايرك على سنة الله ورسوله يجيب أهله. طيب ما تدي فرصة أنت تعرف ممكن. ما بعرف، عارفه زيه شنو؟ ما داير أعرفه ذاته، يجيب أهله بس. أنا أتعرف به وأتعرف بأهله، بعد ذاك يدونا فرصة نمشي نزعل منهم، حتى بعد ذاك تاني نقول لهم دايرين ولا ما دايرين. كده ما حنعرس يا أبوي. ما عرس ولا شنو؟ ذات انت تشبه امك والله، هو ذاتها ما بعرف العيوب بك شنو. قومي طيري يلا. كويس. حاجة عجيبة. وقال لي ما تمزحيه ونحتاج له. كيف يا أنكل؟ تمام؟ أنكل من هنا هوش، أنكل من هنا. شفت أنا هنا حركات العوانة الجديدة دي. في شنو؟ قصده يا عم. أنكل دي شنو؟ قصده يا عمنا. أنت مترجم؟ ما منهم هو؟ خشمه مكسر؟ ده ما المسألة ما بتحتاج. في الحقيقة نحن أساساً. لا أنت من قبل قاعد في الحقيقة وكيف يا كنكل؟ في الحقيقة كيف يا ضنكل؟ لمتين يعني؟ للعصر يعني والله. لا أبداً، الموضوع بسيط خالص خالص. أساساً أنا كنت مستبعد تماماً فكرة الزواج، فلما مامي أقنعتني قالت لي لازم أنت يا رامي بعد هذا العمر لازم أنت تتزوج. كده كيف؟ مامي دي شنو؟ يعني ماما. ماما شنو يعني؟ أمه. أمه، لما تقول أمي يعني ماما، ماما اللي هي أمك. أي ماما. اللي أقنعتك بفكرة العرس. أي والله. ما بتخيل؟ في شايل لك 17 كيلو صلعة وتقول لي أمي قالت لي مش عرس؟ لا. ما بتخيل؟ الصلعة دي أساساً. الصلعة دي أساساً شنو؟ صلعتك ذاتها كعبة ذاتها دي حير المثل. عليك الله يصلع عليك هسه مع الرجال. دي ما صلعة. دي بس جبهة شوية كده مارقة لبرا شوية. جبهة نحن في حتة قتال ولا شنو جبهة شنو؟ أنت جبهة من صلعة. الديزاين بتاع راسي عامل كده يا أنكل أساساً يعني، لكن أساساً شايف الشعر يعني تمام. الشنو؟ الشعر. الشعر. أيوه. ما شاء الله، ما شاء الله. يعني أنت جاي لي حلاق ولا شنو؟ لا أبداً. شابك لي الشعري والكظاين والكورتازان ده شنو؟ ما أنا جاي. جاي توريني حلاقتك يعني ولا شنو؟ هو ماله أوفر كده. أنت أوفر بالمناسبة. أوفر خالص. هذا والله أنا أوفرك بكف. يمين بالله اللي بيشوفك كله يقول تاني وفر معك. وفر منه؟ لا هو قصده قال لك انت يعني منفعل شديد. ما انفعل، ما انفعل. اذا كان الناس قاعدين له ساعتين كيف يا كونكل؟ كيف يا دونكل؟ شعري الكركزاين بتاعي انا مالي مال الكلام اللي انتوا جايين لي هنا. جايين نتقدم لبنتك. ازدهار. دايره من فيكم؟ لا من الدايرة فيك؟ داير انا يا uncle. يا راجل. الله يسلمك. شيل ايدك، شيل ايدك. صاحبك انا، صاحبك انا، اديتك انا عشان تبارك. هسه عليك الله ما لقيت الا انت، ما لقيتك الا انت. لا ما اساسا انا ما فاضي، بعمل في دراسات خارج الوطن. شغال شنو انت؟ زي ما تقول كده بعمل دراسات وكورسات وحاجات تأهيلية كده يعني. يعني ما شغال؟ ايوه للمستقبل. للمستقبل. انت هنا ماك شغال دراسات خارجية كيف يعني؟ ودول جوا ما اشتغلوش شهور برا يشتغلوا. ما ده الطموح ده يعني المستقبل. عاطل. لا. شغال عاطل. لا ابدا، بعمل في دراسات عليا. بتقري فيك مامي صح؟ فهمه يا أخي، فهمه. هو ما اصلا انت الترجمان تسكت بس، انت تسكت ساي. اصلا شنو يعني؟ زول عاطل يقول لك انا متقري فيني مامي. عاطل، عاطل. يعني شنو عاطل؟ عاطل ما شغال، ما زي كده ما شغال. لا بعمل في دراسات عليا انا. ايوه دراسات عليا. لا بعليك انا الليلة، الله يعلي مقامنا ان شاء ان الله. شاء الله، اللهم امين. وده قريبك؟ انا ما اصلا زميله في هنا الجامعة، وكنا بندرس سوا وال زي اخوي، زي اخوي. زي ايوه زي اخوي. أيوة. يعني ما اخوك لازم. لا زيه. ما شاء الله. تلعبوا باعراض الناس انت ولا إيه؟ كيف يعني انت مش جاي تكون اسره؟ ايوه اسره نعم. مش Hey hi. ها؟ ليه هنا؟ وتتكبكب كده مالك انت؟ تراجع في دينار قصب الله يا زاكو يا زي يومك. وهاي دي شنو انت؟ هاي دي شنو انت؟ بيسلم بيسلم. اهلك ما ربوك؟ بسلم. اهلك ما ربوك ولا شنو؟ برمي لك تحية. طيب كيف يعني ترميه التحية؟ ما سلمت يعني شنو الكلمة اللي قلتها دي؟ يعني اهلا مرحبا. اهلا مرحبا. ايوه. ما شاء الله والله. وانت كمان؟ Hi. لا ده عريس. Hi. متاكدة؟ Hi يا ابوي. يا الصلع يا صلعة يا صلعة ذات. سبحان الله. والله انا من زمان عارفك شترة لكن ما للدرجة دي يعني. وده من ده زميله. زميله. يعني عارفه انه جايب زميله. الخذلان بيجيك من بعيد. الخذلان ما بيجيك من بعيد، الخذلان بيجيك من الداخل دايما. ده زميلك ها؟ زميله هو ما انا. لا، زميله هو. Hi. وانت عارفه جايب زميله. شيل العصير ده دخليه جوا. ها؟ يعني بزميلك ها؟ شيل ايدك، شيل ايدك عليه اليمين لقطع عليك، شيل العصير ده دخليه جوا، شيل العصير ده بداية. كمان ده انت تشرب عصير كن علي. عليك؟ هاي. بس يا uncle يكون diet. لا ضاغط هو من ناحية ضاغط، ده ضاغط والله. خالي سكر، خالي سكر قال لي. خالي سكر، بالله الخالي سكر اسمه ضاغط. سبحان الله، انا من الله خلقني بسوي عصير ضاغط وما عارف. يا سبحان الله، انا عصيري حار وخالي سكر وخالي حاجات كثيرة. ممتاز. ممتاز في عينك. راجل ما بتخيل، راجل ناقص. ترضى واختك يجيبوا له واحد سايم لقطني من الشارع يجي يتقدم له. اما انا اوريكم العصير حقي. في شنو؟ ايش؟ قوم على حيلك، قوم قوم يا كلب. دقيقة امك انت في شنو يا ده شنو ده يا اخو يا هاي؟ انت ذاتك شكلك معاهم. ما عليك كنا بشوف الناس دي، الواحد يقول لك داير يتقدم لي لبيت، يجيك هو واصحابه عروس والله نفيره. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. لحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. سعينا للعمل تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وبين العالمين، نحن بين العالمين دولة.